هو جاب الخروف وصل قدام باب الجنينة والخروف تنحر ما عم يفوت على الجنينة. ركض ابنه صغير يس إلا خروف إلا خروف سكوت يا صبي وجرب يفوت الخروف على الجنينة والخروف ما عم يفوت والصبي يس إلا خروف سكوت يا صبي. آخر شيء قال له الصبي بابا بعد صوته على الجنينة روق لحظة. ركض صبي على المطبخ جاب كباية مي عبيها مي لفوق واجى عرب لعند الخروف وكبل له اياها على راسه. ركض الخروف وفات ووقف بنص الجنينة. طلع بيو في هيك قال له برافو بابا من وين تعرف هالاخبار؟ قال له من الماما سمعتها عم تقول لك بلل وراسه بفوت قوام.